السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتي عالم أمجاد. اليوم بغيت نشارك معكم واحد لي بريوش أو هكا قريصات. كنتمنى إن شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. ونمشيو نشوفوا المكونات. بالنسبة للمكونات غادي نحتاجو 4 ديال الكؤوس ونص ديال الدقيق الأبيض أو فورس، وغادي نحتاجو واحد الفانيلا، وهنايا 4 ديال البيضات، كاس ديال نص كاس ديال السنيده، ونص كاس ديال الزبده على حراره المطبخ، دائما على حراره المطبخ. هي والبيض حتى هو يكون على حراره المطبخ، ما يكونش من الثلاجه. هكا الا كان عندكم في الثلاجه تجبدوه قبل. عندي هنايا 2 معالق ديال الخميره، هنا قشور ديال البرتقاله او حامضه اللي متوفر، وكاس ديال الحليب دافئ. هنا بالنسبه للطريقه غادي ناخذ الكاس ديال الحليب اللي عندنا دافئ، ماشي سخون بزاف، غير دافئ، وغادي ناخذ الخميره اللي عندنا غادي نديروها في داك الكاس ديال الحليب، وغادي ناخذ واحد 2 معالق من هذا السكر هذا سنيده اللي عندنا، غير 2 معالق صافي. وغادي نخلطوه وغادي نخليو هاد المكونات هادو يتفاعلوا مع بعضهم تقريبا واحد 10 ديال الدقائق حتى 15 دقيقه على حسب الحراره ديال المنزل اللي عندنا. ودابا بالنسبه للطريقه غادي نضيفوا الدقيق ديالنا هو الاول، نغربلوه بطبيعه الحال، وغادي نضيفوا السنيده اللي بقات لينا، وغنديروا واحد معلقه صغيره ديال الملح. بطبيعه الحال السنيده تقدروا تستغناو عليها اللي هكا ما تياكلش السكر بزاف، راه ما تجيش باينه، كتجي عاديه في البريوش. وغادي ندير واحد الفانيلا، ونضيف قشور ديال البرتقال اللي عندي، ولا هكا الا ما عندكمش البرتقال ديروا ديال حامضه. وغادي نضيف عليهم الخميره اللي خليتها هكا واحد 15 دقيقه تقريبا وتفاعلت ليا بهذا الشكل هذا. ثم غنضيف البيض هو الاخير، صافي. وكنبداو نخلطوهم هكا بالعجانه او بايدينا، ماشي ضروري العجانه، المهم ملي كتكون العجانه كنخليوهم يدوروا غير بشويه في الدقه الاولى حتى يتخلطوا مزيان، عاد باش نزيدوا شويه في السرعه. هنا من بعد ملي كتجمع ليا هكا العجينه غادي نضيف الزبده حتى كتجمع ليا العجينه شويه هكا، كنخليها تخدم واحد 8 حتى ل 10 ديال الدقائق، ونضيف هكا الزبده ونعاود نخليها عاوتاني باش تخدم. المهم صافي هكا ملي كتجمع ليا العجينه كتجي بهذا الشكل هذا. الا شفتوها مرخوفه بزاف ممكن تزيدوا واحد شويه ديال الطحين، غير شويه البنات، هي راه خاصها تجي بهذا الشكل هذا، تجي كتلصق، تجي مرخوفه. وغادي نعاون بواحد شويه ديال الزيت باش نجمعها. نحطها هكا فوق سطح العمل باش نزيد نجمعها واحد شويه. صافي العجينه ديالها كتجي بهذا الشكل هذا. كيف كتشوفوا انا جمعتها بهذه الطريقه هذه صافي. ودابا غادي ناخذ واحد البول وغادي ندير فيه واحد شويه ديال الزيت بحال هكا،
غير شويه صافي. وغادي نخليها ترتاح هنايا واحد تقريبا واحد الساعه. نغطيوها ونخليوها حتى يتضاعف الحجم ديالها. في هذه المرحله هذه كنشعلوا الفران البنات حتى يسخن، ونخليوه ونطفيوه ونخليوه حتى يدفى مزيان، ماشي يكون سخون غير دافي صافي. ونديرو فيه هذا البول هذا باش هكا كتختمر لينا العجين وكيتضاعف الحجم ديالها. ودابا صافي كيف كتشوفوا ها هي طلعات العجين وضاعف الحجم ديالها. دابا غادي نحيدوها وغادي نخلوها من داك الهواء. دائما غادي نعاونو بواحد شويه ديال الزيت باش هكا ما كيصيرش لنا عجين في يدينا. نخلوها من داك الهواء ونحاولوا نديرو واحد البودان صافي بحال هكا. درت هذا البودان هذا طويل هكا باش غادي نبدا نقسم هكا الكويرات ديالي ديال البريوش. غادي نبدا نقسم هكا بواحد الموس او يديكم بحال ندير نحاول ندير هذا الحجم هذا يكون متساوي صافي. وهكا غادي نبدا نجمع هذاك العجين بهذا الشكل هذا. وغادي نحط في واحد طاوه ديال الفرن. انا درت ليها ورق طهي العجينه ديالهم راه تجي مرخوفه، تجي زوينه رطبه. ماشي ضروري نعجنوها في العجانه، يمكن لكم تعجنوها حتى بيديكم. فانا البنات هنايا خرجت ليا هاد العجين هادي، خرجت ليا 10 ديال الكريسات هكا. ولا بغيتو تخرج لكم اكثر كتضاعفوا المكونات، او الا كانت عندكم شي مناسبه او تبغيو اكثر من هاد انا كيعجبوني في الصراحه، كيعجبوني يكونوا زعما ما تعطلوش بزاف، ولو انهم كيبقاو في المجمد كتخليهم ملي كتبغي تحطيهم كتجبديهم قبل واحد 3 السوايع كيرجعوا بحال اللي يلاه خارجين من الفران. صراحه كيجيو غزالين، كيجيو نقدين، ما تيجيوش قاصحين نهائيا. اكيد غادي تجربوهم وغادي تشوفوا غادي يعجبوكم. صافي من بعد هنايا كندهنهم بواحد شويه ديال الصفر ديال البيض مع واحد شويه ديال الحليب، وغادي نحطهم نخليهم يخمروا واحد المده ديال ساعه الا ربع تقريبا. قد ما خمروا قد ما مزيان. المهم ما نخليوهمش يخمروا بزاف باش ما يجيوناش هكا مشقوقين، باش ما يتشققش لينا من الفوق. ونخليهم يخمروا لمده ساعه الا ربع تقريبا، هكا كيجيو منفوخين وزوينين. وهنا خليتهم حتى خمروا، وغادي نعاود ندهنهم شويه بهذاك البيض والحليب اللي بقى عندي، باش هكا ما كتجيش جهه بيضاء وجهه محمره، وديك الجهه البيضاء ما كتشققش لينا من الجناب وداكشي.
وكيجيو محمرين مزيان. الا عاودتو ليهم الا عاودتو ليهم بحال هكا البيض من بعد ما يخمروا، جوج مرات قبل ما يخمروا من بعد ما يخمروا. صافي غادي ندخلهم للفران اللي سخنته من قبل على درجه حراره 180 ونخليهم حتى يطيبوا على خاطرهم ويتحمروا صافي ونخرجوهم. صافي ودابا غادي ندير عليهم واحد شويه ديال الزنجلان هكا من الفوق بهذا الشكل هذا. كاين اللي ما كيبغيش الزنجلان ماشي ضروري، اللي ما بغاش الزنجلان يدخلهم غير هكاك. كاين اللي كيبغيهم بسكال كلاصي من الفوق، على حسب الرغبه ديال كل واحد. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. كنتمنى ان شاء الله يكونوا عجبوكم، وكنبغي نقول لكم غير جربوهم، انا متاكده غادي يعجبوكم. راه تيجيو رطبين بزاف، وحتى في المذاق تيجيو غزالين في المذاق وتيجيو بنان. هانتوما يجيو زوينين، ما تيقصاحوا ما حتى شي حاجه. والى اللقاء، الى فيديو قادم باذن الله. السلام عليكم.